المنتخب الجزائري 3 أهداف، المنتخب الزيمبابوي هدف. أهلا بكم وأسعد الله مساءكم معنا إلى هذا البث المباشر الخاص بمباراة المنتخب الوطني الفائز بثلاثية بمعنويات جد عالية ببصمات عالمية أمام منتخب لم يكن بالقوي ولكن أسال العرق البارد لكتيبة جمال بالماضي. سنحلل بالتحليل والنقاش أطوار المباراة، كما سنتحدث عن مباراة العودة التي ستلعب بها يوم الاثنين، ونعرج الحديث عن سلك التحكيم ما يتعلق بالهدف التالي الأول لصالح المنتخب الزيمبابوي، وأشياء أخرى متعلقة بالجانب الفني التقني البدني اللوجستيكي وحتى التحكيمي. كل هذه المواضيع طبعا سنناقشها مع ضيوف كانوا مع زميل وليد مرجاوي، تحية له طبعا في برنامج فوت بلوس. سنواصل في احكي بالون لنحكي بالفعل على كرة القدم، عن البالون، عن المنتخب الوطني. عبد النور حبيسي اهلا بك، تحية مجددة طبعا لك. الحديث طبعا سيكون عن المنتخب الوطني. تحية لك أمين أودية، اللاعب الدولي السابق الذي ستكتشفونه ما تعلق بتحليله للمباراة ولمباريات أيضا متعلقة بالمنتخب الوطني، متعلقة بالجانب الفني التقني. محوجنا اليوم لمحللين يحللون لغة كرة القدم بعيدا طبعا عن الشعبوية وتصفية الحسابات الضيقة. والحكم الدولي محمد زكري طبعا حاضر معنا كالعاده، نورنا استوديو. اهلا بك عبد الله الحميسي. نبدا الحديث عن مباراه المنتخب الوطني. الان الحديث هو تحليلك لمجريات اللعب، خصوصا ما تعلق بمنتخب زيمبابوي شكل ضغط منذ البدايه خلف كل التوقعات. لم يحرج المنتخب الوطني كثيرا، ولكن ابان عن امكانيات لا باس بها لمنتخب شاب يملك امكانات لا باس بها. بالضبط كما تفضلت كمال. المنتخب الزيمبابوي فاجأنا خاصة في الربع ساعة الأولى، أين ربما يعود هذا ربما التحضير النفسي والعقلي اللاعبين تاعنا، ربما ما خداوش المباراة بكل جدية خاصة في الدقائق الأولى، أو يعود إلى التنظيم الدفاعي والهجومي اللي يدخل به المنتخب الزيمبابوي. نظن في الخلاصة أن الناخب الوطني الجزائري ربما راح يركز 20 دقيقة الأولى، لأن لأول مرة حتى في كأس إفريقيا ما لعبناش 15 دقيقة بهذا السوء. هذه تساهل، خلينا نقول بهذا التساهل. أوكي، أنا نقول نوع من الاستهتار وليس التساهل، لأن بعض اللاعبين ربما درجة الدافعية، لعبنا مباراتين ممتازين ضد نيجيريا والمكسيك، ربما لازمنا دائما نحافظوا على ديناميكية الإرادة والجرينتا والحرارة، لازم أكيد. وهذا الشيء صعب تحافظ عليه مباريات متسلسلة. أكيد. لكن الشيء الممتاز أن مبولحي تصدى الى مرتين في خطيرتين في ظرف وجيز وفي الفتره الصعبه اللي كنا عايشينها. تورنو دو ماتش هذوك لي دو زاري هما اللي سمحوا لنا باش نعودوا المباراه ونسيطروا عليها ونسيطروا عليها بالطرق. سمحت للمنتخب الوطني العوده محمد امين عوديه بعد لقطتين خطيرتين في بدايه المباراه. خليني نقول لك اليوم الفارق في هذه المباراه هو نوعيه اللاعبين، انك تملك لاعبين يلعبون في مستوى عالي، يملكون الخبره، يملكون التجربه، يعرفون كيف يتعاملون مع المباريات خصوصا في الدقائق تاع لو باساج فيت في وقت الفراغ، ولاعبون من جانب منتخب زيمبابوي لا يملكون الخبره والتجربه، يلعبون بدافعيه التسرع ورغبه الوجود. كانت عندهم لافوق للمنتخب زيمبابوي، وحتى تكتيكيا خلق صعوبات كثيره للمنتخب الجزائري. كانوا يكوليسيو مليح، لو بلوك ديفونسيف كان مليح، اونتر لي لين لي جوار يديروا لي زيفور انصامبل اون كونتر اتاك، يبارتي تري بيان اون كونتر اتاك. D'ailleurs, كانوا عندهم les deux occasions les plus importantes de la première période, تقدر تقول avant les buts تاع l'équipe nationale d'Algérie. Mais je pense que كيما قلت لي راني معك 100% كي تكون عندك نوعية لاعبين كساسوا سفيان فغولي ولا رياض ولا حتى بونجاح يقدر يكمل لك المباراة في 10 دقائق، وهذا الشيء اللي شفناه في الشوط الأول، كساسوا avec l'accélération de Sofiane, le suivi تاع بونجاح le premier but, ou même le centre de Riyad, on voit Sofiane Tanik, le premier poteau, ça c'est pas rien. Un milieu de terrain
بيكي او بروميي بوتو كوم سا. جو بونس كو نوعيه اللاعبين تاع المنتخب الجزائري والخبره ويقدر يكونوا كاين مباريات كيما هذوما، بصح ان شاء الله يقدروا لي جوار الجزائريين يديروا لا ديفيرونس. قبل ما نعود محمد الزكريني العديد اسئله التحكيم، من الندوه الصحفيه التي جاءت قبل المباراه تحدثت فيها الناخب الوطني، قال انه منتخب زيمبابوي هو منتخب قوي، منتخب محترم. بعض الفنيين، بعض المحللين، بعض الاعلاميين قال لك ربما هو يتحدث من اجل تضخيم المباراه، ولكن عندما شاهدنا نصف الساعه الاول من عمر المباراه ما فيش له منتخب ضعيف. حتى انك اليوم عبد النور حميسي في رائد القبه تواجه في كاس الجمهوريه نادي من الولائي، راح تحلف له تعمل له 1000 حساب، لأن المباراة هي 11 ضد 11. تعليقك؟ بالضبط. شوف اليوم تشوف الاورغانيزاسيون ديفونسيف، التنظيم الدفاعي لمنتخب زيمبابوي كانوا يلعبوا ب4-3-2-1 معناتها 3 في الاسترجاع و2-1، وحنا كنا نلعبوا 4-2-3-1 الى 4-3-3. اوكي. المشكل انه في المنطقه المركزيه كانت عندهم اندونسيتي معناتها كتفاعل زياده عدديه وين حنا ما قدرناش نتوغلوا. اوكي. وكي عندما الكره تروح على الاطراف كان انزلاق الكتله الدفاعيه تاعهم معناتها لو كوليسمون تاعهم اللي تي فريمون رابيد ويزون سيري لي لين بيناتهم، ما خلاوش مجالات. حنا عوض ان محرز وابراهيمي يدخلوا في لي زانترفال باش نكسروا يكونوا عندنا لينين دو باس معناتها خطوط التمرير تكون جيده، هما غلقوها لان درسونا مليح بان عندنا لاعبين يساري يلعب لو فوبي على الجهه اليمنى يدخل فير الانتيريور، وابراهيمي درواتي كذلك يدخل فير الانتيريور. دونك عرفوا كيفاش يغلقوا علينا المنطقه المركزيه. هنا لقينا صعوبات، لكن الشيء من الجيد انك حتى ولا تلقى صعوبات من الناحيه الهجوميه انك ما تلقاش اهداف. دونك حنا كذلك في لا ترانزيسيون في التحول من الحاله الهجوميه الدفاعيه كنا ملاح، رغم ان تصدي ملوحي في لي دو زاري كان جيد، لكن بمرور الوقت حنا كنا على بالنا هذاك ستانوراج شغل عاصفه تجوز المنتخب الجزائري غير حكم المعالم تاعو بدا يستحوذ على الكره، ومن بعد بقينا لو جو تاعنا اللي موافقين نلقاه. قبل ان نعود للحديث عن الندوه الصحفيه عن اهم الاشياء التي تحدث عنها جمال بالماضي طبعا مع عبد النور حميسي وايضا محمد امين عوديه. محمد زكريني الحديث عن علي ماونيو الحكم الكاميروني الذي دار نهائي كاس افريقيا بالقاهره ضد السنغال، اثبت بالفعل علو كعبه الحكم في التحكم في اطوار المباراه، في المحافظه على لياقه وجسد اللاعبين من التدخلات القويه، واعطى فرصه انه اللعب كان مفتوح وما كسرش الريتم تاع المباراه. لا ما نساوش تجربته وخبرته. الحكم اللي أدار 5 نهائيات كأس أفريقيا، اللي حضر في 5 منذ سنة 2013 هو يحضر للنهائيات. الحكم اللي دار نهائيات كأس العالم، الحكم اللي عنده دار كل الفرق تقريبا الجزائرية في المباريات الإفريقية، كان تمركز تاعو جيد، عنده قوة الشخصية. يعني مباراة ما كانش فيها اندفاع بدني كتير، شفنا غير 3 بطاقتين، وكان أندر الحارس تاع زيمبابوي لما كانت المباراة في تعادل راح ليه قال له ما تضيعش الوقت، ولما كنا فايزين 2-0 دار نفس الشيء مع المبولحي، راح لمبولحي قال له ماشي كي راك رابح 2-0 خلاص لا ما تضيعش الوقت. الحكم اللي عنده الشخصيه القويه، الحكم اللي عنده وكان كما قلت انت ما كسرش اللعب. شفنا حوالي 26 مخالفه حتى الحكم عنده جانب مهم ما يتعلق بريتم المباراه. نعم الكوتسيفلي هو عنده دور كبير، هو يحب يخلي اللاعب يمشي، يحب يكسر اللعب، يحب الحكم له دور كبير في داخل ارضيه الميدان. لما يشوف الخشونه يكسر اللعب، لما يشوف اليوم ما شفناش خشونه، ما شفناش اندفاع بدني قوي، ما شفناش هذه المباراه كامله. لهذا انا نظن اليوم ادى مباراه ممتازه وجيده من كل الجوانب. وهو كذلك محمد الزكري. سنعود ما يتعلق بوضعيه الهدف الثالث للمنتخب السنغال. لكن قبل هذا الى الندوه الصحفيه قراءه ما بين الحروف والسطور المصطلحات. جمال بالماضي قال انه ماهوش راضي على عديد النقاط في هذه المباراه. هذا اولا. تحدث عن نقاط متعلقه انه بالامر سيكون بنسبه كبيره اساسي في هراري زيمبابوي. تحدث عن العناصر الجدد، قال سأعطي لهم فرصة أخرى لإثبات الوجود في المباريات المقبلة. تحدث عن الجمهور، تأثيره كان واضح وجاري طبعا في هذه المباراة، وأعجب بالمنتخب الزيمبابوي، قال خصوصا اللاعبون الذين يلعبون في جنوب أفريقيا. أظن أنه المنتخب الزيمبابوي اليوم أدى مباراة جميلة لتعكس النتيجة النهائية للمباراة. أنا شخصيا شفت باللي أدوا مباراة جميلة وكانوا يستاهلوا على الأقل هدف في الشوط الأول، ولكن المنتخب الجزائري عاد في الشوط الأول وسجلنا هدفين. لي جوار دو ليكيب ناسيونال الجيريان
ils ont facilité la tâche. La deuxième mi-temps, ils ont facilité le match en marquant les 2 buts. C'est tout. Sinon, je pense que l'entrée تاع بلعمري كيما قلت سي كمال سي نورمال كي سوا تيتولار. با وي بلعمري جاز شويه فتره صعبه قبل ما يسيني في ليون، دركا وسينا في ليون الى جوي اون ميتون، درك هكا جو بونس يعطيلو ان شاء الله يوم الاثنين يمد له ان شاء الله مباراه يلعبها تيتولار ان شاء الله. طبعا محور الدفاع عبد النور حامسي طبعا كمدرب كتقني كخبير طبعا في كرة القدم، طهرت ماندي ضد نيجيريا ثباتوا على كعبهم، يعني كان في المستوى المطلوب. في المباراة اليوم ضد زيمبابوي كان في خلل كبير. هل المشكل كان في محور الدفاع أم المشكل كان في محور دفاع الاسترجاع الذي كان يضيع كرات عديدة، وهذا الشيء اللي خلى الضغط على اللاعبين ما تعلق بمحور الدفاع؟ نشوف لو احنا لازم باش نحكموا على خط الدفاع نشوفوا خط الوسط كيفاش كان. اوكي، لان كان لاعبين دخلوا لاعبين سريعين زيمبابوي حتى هما قاموا بتغييرات، كانوا يستغلوا نظن عطاو ديناميكيه حركه خاصه في الهجوم تاعهم. منتخب فوالا خاصه في العمق، لاعب كيدخل في زمام مباراه ويكونوا 3 تغييرات في توقيت واحد. احنا كنا مومون دو ديزيكيليب حتى كي تسجل علينا الهدف، اذا وكنا فايزين 3-0. اذا الاختلالات وهذوك المساحات اللي تركناهم يعود الى التغييرات اللي ما كانتش في لو بون تايمينغ. اوكي، ما كناش في اون سيتوياسيون ديكيليب ملاح وقمنا بالتغييرات. التغييرات ما كانتش ماشي وقتها. اوكي، وحتى اللاعبين اللي دخلوا ربما بالناصر قديورة عطاو ولينا اللاعبين تاعنا متعودين على في كاس افريقيا لاعبين الاسترجاع، ورجعنا الى الدفاع تاعنا اللي فيه بن عمري ماندي حليميه وبن سبعيني. اوكي، دوك الربعه والزوج صافي 6، لكن دخول لاعب زرقان ربما ما عندوش نفس الفكر اللي عنده فيغولي. اكيد لهذا ربما وسط الميدان تاعنا تقريبا عدديا في ربع ساعه الاخير انا باش تفضل نقول لك باللي المنتخب زيمبابوي لعب ربع ساعه الاولى ولعب الربع ساعه الاخيره. اذا في المجموع 30 دقيقه بالنسبه للمنتخب زيمبابوي كوم فوليوم دو جو، كوم اكسيون دونجوروز وتحكم في الكره، كوم ميتريز كوليكتيف. لكن 60 دقيقه للامانه هي ميتريز كوليكتيف، تحكم جماعي للمنتخب الجزائري. نروحوا للمنصب تاع امين عوديه الحديث عن بغداد بونجاح. هل نقول بغداد بونجاح كان معزولا وتائها في محور الدفاع رغم انه سجل طبعا هدف بعد تركيز جيد في لقطه سفيان فغولي في قطف الكره؟ هل نقول كره ما كانش تلحق لبغداد بونجاح في الوقت اللازم؟ لانه شاهدنا رامي بن سبعيني وايضا ما بين حليميه فيه لا توازن حميسي، انه لاعب يصعد كثير في الهجوم هو بن سبعيني، ولاعب يدافع ولا يصعد يلعب بمثاليه يلعب جوست هو حليميه اللي خلى بغداد بونجاح ربما ما توصلوش كرات عديده. خاصة في الشوط الأول بغداد ما il avait pas un très bon appui. كانوا عنده اللقطات الأولين لي 2 اوكازيون هذوك نورمالمون بغداد عودنا مينيموم يجيب بينالتي سي لا بيان يوتيليزي سون كور في لاكسيون تاع الفاس ا فاس. هضرنا عليها، هضرنا باللي بنجاح كي شفنا لو سترابينغ في الجونو il n'est pas à 100%. عنده اصابه il n'est pas à 100%، عنده اصابه خفيفه راهي تجيني بونجاح نظن باللي il n'est pas à 100% باسكو كاين 2 اكسيون قلت لك اللي بينوا لي انا نلعب قلب هجوم على بالي لي 2 اكسيون تاع لو فاس ا فاس كي قلت لك il a pas utilisé son corps parce qu'il aurait dû ramener le penalty en utilisant le frein, l'appui de frein. Donc l'appui je pense même l'action كما قلت مقبل الشيخ كي قلت الحلول كان المحرز لازم يدخل وابراهيمي باش يخلي كي دخلوا داروها مومون لي دو ومدوا اون باس اون بروفوندور لبغداد، دار ان كونترول بغداد مالف افيك ان كونترول بي غوش يدخل بي دروا يضرب. شفنا بلي لي زابوي تاعو كانوا شويه، ومع هذا جو بونس كو على فان كي خرج جا ليه لو دكتور عطالو جو بونس ان كومبريمي دو انتي انفلاماتوار. انا نشك بلي بونجاح ما راهوش 100% ولكن تمكن من تسجيل هدف وربحنا بالمباراة. اللاعب اللي برز حميسي ايضا محمد امين عوديه ونجي لك ايضا زكريني شاركنا، ما نبقاش نتكلموا الا على التحكيم. زكريني ايضا لازم تشارك كحكم دولي، يعني حكمت مباريات في لو نيفو في المستوى العالي، بامكانك تحدد اليوم شكون اللاعب اللي عجبك اليوم بكل صراحه؟ محرز
رياض محرز لي انا هذا لا شوف غير ما سقسي على الاربيتراج. انا لا تكنيك هذيك اللي دارها تاع الماركه بيت اخويا دي فوا طبعا عجبتني بزاف. انا علقت على المباراه طبعا عبر اثير اذاعه البهجه، مباراه المنتخب الوطني. ما شد انتباهي في هذه المباراه لعب سفيان فغولي، لعب بروح بحضور بنظام تكتيكي جد كبير. تؤكد ذلك؟ فغولي اللي تي اaujourd'hui بلوز اوفونسيف، معناتها كان اكثر هجومي ومنه في الربط الهجمات. اوكي لا بروف هو ماركا الدوزيام بيت، كان في لا ريسبسيون، كان في استقبال، كان في وضعيه قلب هجوم. اوكي في هذيك الوضعيه دونك سافو دير اليوم كانت عنده نجاح هجوميه جيده، لكن في الربط ما بين خط الدفاع والهجوم الدور اليوم كان اكثر لبن ناصر. اوكي كان لبن ناصر، لكن اليوم معالم بن ناصر ما وجدهاش مع عبيد بكل صراحه. هذا الشيء اللي لاحظناه اكيد، هذا الشيء ما لقاش روحه أكيد. مع عبيد. دونك جو بونس بلي بالماضي يفا بيان بونسي كو يا با اون سيرتان كومبليمونتاريتي اونتر بن ناصر اي عبيد. بروميير فوا يلعبوا كيف لا بروميير فوا دونك ما تقدرش تحكم عليهم 100%. لازم لهم لي زوتوماتيزم. اون ا بوزوان زوتوماتيزم. بلوس دان جوار كي سيتو في الارتكاز سيتو في التنشيط الهجومي. اون ا بوزوان بن ناصر تشوفوا كيما يلعب في ميلان يلعب في ليكيب ناسيونال. اكزاكت. دونك يفي لا ليزون اونتر لا لين ديفونسيف لو ميليو، يجيب بالون يروح على غوش على دروات، يعطي في الانترفال، يعطي اونتر. ما شفناش دي دياغونال باركونتر اليوم، ما دارش بزاف لي دياغونال. عبيد il était plus sur l'homme في لا ريكوبيراسيون اكسيتيرا. بار كونتر قديورا كان يطلق يعطي صلاحيات اكثر لبن ناصر لما دخل في الشوط الثاني باش يعطيك صحه. جيد. بن ناصر كي يكون قدامه قديورا ما يخممش ترو ديفونسيف، يقدر يلعب لو رولي. جيد. اوكي بارابور لعبيد. جيد. عبد النور حميسي، محمد زكرين ما تعلق بهدف منتخب زيمبابوي، هل الهدف كان في وضعيه تسلل ام انه وضعيه التسلل اسقطت في ظل انه كان فيه مدافع المنتخب الوطني متقدم شويه نوعا ما؟ هكذا رديت ليه رديت ليه في الملعب تاعي. لا يا قولوا هنا نبدا. نبدا. تفضل. شوف لما شفنا في التلفزيون الجزائري، لما شفنا في التلفزيون الصوره لم توضح يعني بكل صراحه، ولا احد اللي قال يجزم بان فيه تسلل هذا. ولكن لما رحنا شفنا في عده مواقع جابوا الكره، لازم نوضح واحد الشيء تاع التسلل هذا. مام هنايا تسقسين تقولوا كيفاش لورجو، يقول لك او ديبار دو بالون، صح ولا لا؟ بيان سور. الناس ما تعرف باللي ماشي غير او ديبار دو بالون، ديك توش لو بالون، توشي البالون عنده عامين من اللي توشيه، تضرب بالبالون توشيه، ما يديماريش غير توش لو بالون الي اون بوزيسيون دور جو. خلاص بدا. لما شفنا اللقطه انا وامين عاودنا شفناها مليح، لاعب زيمبابوي كان متقدم باش كان لما حتى رجليه تكون في نفس الخط، الكور تاعو لا تيت والكور بلوز افونسي متقدم، يحتسب في وضعيه تسلل. حنا وش شفنا يعني عاودنا شفناها مليح هنا، كاين وضعيه تسلل، لاعب زيمبابوي يعني سجل الهدف من وضعيه تسلل. الخطا يوقع فيه اليوم الحكم اليومني والحكم لا مش الحكم، لا المساعد. لا زيد حاجه واحده اخرى ما تنساش، هذه من الحالات الصعبه جدا. وعلاش جاته صعيبه المساعد؟ لان اللقطه كانت جهته قريبه ليه، كون جات الجهه اللي مليه انا نقدر ناكد لك باللي يقدر يشوفها. لما تكون اللقطه قريبه للمساعد، قريبه يعني في المساحه تاعو، جهه صعيبه هو يشوف كذا. اللاعبين طاهرات لي كان الجهه اللي مليه حليميه، يدخل يخرج يذبذب شويه المساعد، لهذا لم يتخذ القرار الصحيح. زين كل الجزائري كل اللي شافوا في التلفزيون الوطني ولا واحد يقدر يجزم لك باللي فيه تسلل او ما فيش تسلل. ولكن لما عاودنا شفنا حنايا انا وابيد في الصوره لا فيه وضعيه تسلل. ثاني لازم باسكو اون اكسيون دو ترانزيسيون كانت فيها، ما كانش اون اتاك بلاسي، دونك ان جو دو ترانزيسيون دائما كان سرعه في التنفيذ. دونك هذاك لو مومون، هذاك التايمينغ تاع الحاكم باش تماك عنده اون بريز دي ديسيزيون يقدر يخطا. احساسك باللقطه يعطيك صحه، يقدر. كانت سرعه، كانت سرعه اصعب كل ما جاش اصعب ما يجيبوش الفار. علاش داروا الفار؟ على جال هذا اللقطات، هذا اللي دار الديسيزيون هذه، لاخاطش العين المجرده. لا باش نتكلم لك على اللاعب حليميه، ما نتكلملكش على الحكم، نتكلم لك على اللاعب، لان ربما الان يقول لك ربما في لالينيومون كان هو متاخر وكسر لورجو. اوكي على حسب واش شفنا. لكن لو جو دو ترانزيسيون هذا حتى كان احسن ظاهر ايمن في العالم
يطيح في الخطا هذا، لان لو جو دو ترانزيسيون سي تري ديفيسيل تكون اون بلان فيتاس وراني خارج وما تحب تحبس. اوكي احنا لازم تنسيق مستوى مباريات انسجام كثير، مباريات عديده بنفس الخط. اذا الان نظن باللي هذا تدخل في التجربه بالنسبه لخط الدفاع ككل، ليس بالحليميه فقط، كل خط. مع مجريات الجزء الثاني سنتوقف للحديث عن مباراة العودة التي ستلعب يوم الاثنين بهراري، تأثير النتيجة على مباراة العودة ودخول بالعمل إضافة إلى اللاعبين الأساسيين، كما سنتوقف أيضا للحديث عن الوجوه الجديدة التي قال عنها جمال بالماضي بأنه سيمنح فرصة أخرى للجدد. عن كريم عليبي وعن زرقان وعن عديد اللاعبين الآخرين تحدث جمال بالماضي. ابقوا معنا لا تذهبوا بعيدا. من جديد نحييكم في الجزء الثاني والأخير من أمر هذا البرنامج الذي يحكي يفصل يروي قصة مباراة التي لعبت منذ ساعة من الآن تقريبا بين المنتخب الوطني ونظيره الزيمبابوي، وانتهت بثلاثية مقابل هدف واحد. ما هو تأثير نتيجة مباراة اليوم عن مباراة يوم الاثنين في هراري؟ والتوقيت سيكون مختلف، المباراة ستلعب على الثانية زوالا عبد النور حميسي، ثلاثية مقابل هدف واحد. كيف ترى المباراة بكل صراحة؟ نظن لو نغيروا في الخطه انا شفت باللي ربما دخول قديوره ولينا الدفاع تاعنا وزوج لاعبين الارتكاز. اوكي ربما خط الدفاع هذا راح يكون نظن اخراج بونجاح باش يعطي له باش ربما يعالج من الاصابه، لكن ربما يكون في التشكيله الاساسيه. نظن محرز ربما يكون، لكن ابراهيمي ما راحش يخدم المنتخب الجزائري في المباراه العوده صراحه كراي شخصي كمدرب. نظن ربما لاعب ثاني او اللي يكون عنده ربما يحسن خاصه الدفاع. ربما انه قدام مباراه المستوى اليوم عبد النور حميسي. كل مباراه وعندها لاعبين تاعها وعندها الخطه تاعها. اكيد لان بالنسبه لنا نقطه واحده تكفينا للتاهل. اذا تبقى المباراتين الاخيرتين تبقى مباراه هنا ربما يعطي فرصه للاعبين اخرين، لكن الهدف تاع الناخب الوطني والهدف تاع اللاعبين هو تحطيم رقم القياسي للمنتخب المصري. اذا يولي هدف، اذا الفوز او التعادل في مباراه العوده هو من ناحيه معنويه شيء كبير، خاصه كي شفنا المنتخب الزيمبابوي بالمستوى اللي عنده واللي قدموا اليوم. نظن عندنا كل الامكانيات باش نعودوا بثلاث نقاط كذلك. نظن لو دارنا اليوم حارج وشفنا باللي منتخب اليوم لو نقول لك حاجه باختصار كنا قاعدين نفوزوا بنتيجه ثقيله اكثر من 4-5 اهداف. اذا لكن راح المنتخب الزيمبابوي ما نظنش راح يتكتل دفاعيا كما تكتل معنا المباراه، راح يهاجم يغامر وراح تكون عندنا مساحات نقدر نستغلوه. محمد امين عوديه، مباراه تختلف عن مباراه اليوم في ظل انها تلعب في هراري في توقيت هو الثانيه زوالا، عامل الحراره ربما عامل الضغط غير موجود لانه تلعب دون جمهور. كل هذه المعطيات تصب في صالح المنتخب الوطني من جهه، انه كما قال الحميسي ستكون تغييرات حسب نوعيه اللعب وحسب الخطه اللي راح يوضحها جمال بالماضي، ولما لا العوده بالنقاط الثلاث من هراري. جو بونس كو حنا ليكيب ناسيونال تاعنا البرودوي دو جو لاتاك اوترونس ما نعرفوش نستناو لي زيكيب. دونك جو بونس كو كيما قال الشيخ دركا زيمبابوي يفون اسيي دو فير لو جو سي. حنشوفوا مباراه مفتوحه على كل الجبهات وحتكون فيها جو بونس اكثر من الاهداف اكثر من اليوم. وانا نتوقع انه المنتخب الجزائري حيفوز بالمباراه العوده ان شاء الله يوم الاثنين، حتى في ظل الظروف اللي هدرت عليها ثانيه زوالا. مش الاشياء اللي يقيس عليها محمد امين عوديه اللاعب الدولي السابق الذي يعرف الملاعب الافريقيه ويعرف ادغال افريقيا ويعرف المباراه التي تلعب في الثانيه والواحده زوالا بكل صراحه. المباراه تاع اليوم هي كانت انا بالنسبه لي صعيبه على المباراه تاع يوم الاثنين، كانت فيها بلوس دو بريسيون. مباراة تاع يوم الاثنين ما فيها اوكين بريسيون. منتخب زيمبابوي اليوم كان pour lui de faire l'exploit aujourd'hui. Lundi il pourra pas faire l'exploit. انا à mon avis lundi il pourra pas faire l'exploit contre nous. تفضل عبد الله. هي باش نزيد اضافه برك من ناحيه
ناحيه الاستشفاء والاسترجاع. اللاعبين هادو اليوم هذا هو، لان وقت قصير ما بين المباراه والمباراه. هذا نذكر المنتخب الوطني سيطير غدا الى هراري بدايه من الساعه 10 صباحا في طائره خاصه. هذا النوع من البرمجه متعودينه لاعبين تاعنا مقارنه مع لاعبين زيمبابويين. لكن الخاصيه اللي عندهم لاعبين زيمبابويين انهم لاعبين سريعين، عندهم قوه انفجاريه، يسو بروجيت فيت فير لافون، سريعين، عندهم ليكسبلوزيفيزيتي. شيخ هذا تساعدك كي تلعب كيما لعبوا اليوم اون بلوك با ويروحوا اون كونتر اتاك. مي كون تو في الجو وانت المنتخب الجزائري بلا لين دو ديفونس اللي هضرت عليها لي 4 بلس 2 قديوره بن ناصر يستناوك، سي با لا ميم شوز. ميم احنا لو كان نلعبوا بهذيك لا مانيير براهيمي ومحرز تبان فيهم القوه انا جي بارلي دو ليكسبلوزيفيزيتي تاع لي رومبلاسون اللي دخلوا. سي فري لي جوار لاتاكون لي ماركا لي زاتون لي ماركا. دونك هذوك لي جوار نظن راح يكونوا دي تيتولار، سيتو الجوار اللي دخل لي ماركا البوت وماركا بطريقه ممتازه جد رائعه. نظن باللي المعطيات تتغير تماما لو لاعبين تاعنا يسترجعوا امكانياتهم. وحاجه اللي لازم ناكدوا عليها، المباراة تاع يوم الاثنين لازم اللاعبين تاعنا يكونوا جاهزين 100%. لو بنجاح ما يكونش 100% وطهرات ما يكونش عريبي انه هداف رابطه ابطال الافريقيا، ربما عريبي كريم سيكون اساسي في هذه المباراة. وطهرات ثاني لازم يكون 100%، لان تلعب افيك دي جوار افيك ان بونداج في الجونو مده 90 دقيقه. لكن حول عفوا المقاطعه عبد النور الحميسي وايضا محمد امين عوديه ومحمد زكريني حول الطهرات، اكد الناخب انه بالعمري سيكون متواجد بنسبه كبيره كاساسي رفقه عصام. هذا يبين انه ديجا قبل المباراه قال لك بالعمري اللي تي بليسي. دونك طهرات ما سمعناش كامل بلا بليسور هذه، ودركا نسمعوا باللي الناخب الوطني يقول بالعمري حيكون اساسي. فيه ان بتي بو تناقض شويه في هذه الامور. انا ما كنتش ميم با على بالي بلي طهرات اللي تي بليسي. دونك سي كيما قال الشيخ كاين دي joueurs qui sont pas à 100%, même si ce n'est pas un match aussi important que celui d'aujourd'hui. ما لعبش عندي ليفيكتيف ريش وعندي الروح المعنويه في الفريق وعودنا الناخب الوطني اللي يجي يلعبوا لا كونفيونس اللي لا. سي فري كو ما راهوش حابين اون فا باتر لو ريكورد تاع بالك يبونس ا سا اوسي لونترينور ديكيب ناسيونال. مي سولوي كي ني با 100% ميم 80 75% لاعب واحد واجد. انا جو بريفير ليا والناس اللي لعبوا انا في زيمبابوي بن رحمن دخلوا في زيمبابوي يلعب، انا وليا بنجح ماشي 100% ندخلوا خليه يلعب. راك 22 ماتش لو جروب ميم هذه قوه التلاحم تاع لو جروب. هذا هو عودنا بالليلي شفت كيفاش لعبوا بالعمريش كيفاش لعبوا. زيد ديرها مع بن رحمن ديرها مع الناس. في الماضي عودنا على شيء انه ما يدير منتخب ثاني يفوز مباراه. يعطيك الصحه، هذه اللي حبيت نقولها لك. ما يدير منتخب بيس، هذه اللي حبيت نقولها لك. خلينا نشوفوا وجوه جديده، نشوفوا الناس اليوم نتمتعوا بن رحمه في ماتش روتور. ربما اليوم تقريبا الجماهير الجزائريه كانت تتمنى دخول بن رحمه. انا اقولها لك انا اولهم اولهم بن رحمه. اليوم كنا كاع متمنيين يلعب في مباراه اليوم. اليوم تاسفنا كي ما لعبش، ونورمال هذه خيارات المدرب نحترموها ان شاء الله. لا تكون عنده فرصه باش يلعب، لكن كان بعض معطيات داخل المجموعه احنا ما نعرفوهاش، كاين غير المدرب واللاعبين هما اللي يعرفوها. المهم ان الديناميكيه موجوده، الثقه موجوده، اللاعبين موجودين بلا دوبلور. ان شاء الله نكملوا بهذه الطريقه ان شاء الله. محمد زكريني الحديث عندك اضافه تعقيب؟ لا في المنتخب الوطني لما يروح لزيمبابوي رايح حاجه الهدف رقم واحد هو ما ينهزمش. كما قال يريد جمال بالماضي قال على اللاعبين تاعهم، اللاعبين يريدون تحطيم ارقام قياسيه. حتى اللي كاين بونجاح مش عارف يحوس يحطم رقم قياسي تاع تسجيل الاهداف. هو المنتخب الوطني يحوس يحطم رقم تاع مصر اللي مازالوا له 3 مباريات. هو عنده 24 مباراه، احنا مازالت لنا 3 مباريات. لهذا يروح لزيمبابوي الهدف رقم واحد ما ينهزمش، تعادل او فوز. محمد زكريني نقول لا خوف اليوم على المنتخب الوطني في ادغال افريقيا ما يتعلق بالسلك التحكيم الذي تطور مقارنه بالماضي. خلاص شوف هذه كانت بكري الكواليس ما زالت الان، ولكن حاجه قليله بزاف يعني. لا خوف على المنتخب، وزيد المنتخب الوطني هو بطل. الحكام هما يخافوا من المنتخب الوطني، يخافوا من المنتخب لانه بطل يعني. ما تنساش زيمبابوي مهما تكون زيمبابوي هذا راكي تلعبين مع ليكيب ناسيونال دالجيري شامبيون دافريك، انت راك في ثوب بطل. حتى الحكام لما يحكموا المنتخب الوطني في ادغال افريقيا يحموا المنتخب الوطني. ما تعقيب عبد النور الحميسي؟ تعقيب ان مباراه العوده فيها رهان كبير، وهو ان الترتيب الحالي ان المنتخب الجزائري 9 نقاط
والزيمبابوي ب4 نقاط وزامبيا ب3 نقاط وبوتسوانا بنقطة واحدة. زامبيا تتنقل إلى بوتسوانا في وضعية صعبة تحت المدرب المنتخب عادل العمروش، ينهزم اليوم بهدف، ينهزم لو كان يفوز يولي ب4 نقاط، وزامبيا وزيمبابوي كنت تنهزم معنا تبقى ب4 نقاط. إذن راح المرتبة الثانية راح السباق يبقى مفتوح. لهذا أنا نقول ننتظروا مباراة العودة الاثنين، ننتظروا أنا شخصيا مضايقات، لا ننتظر تحكيم في المستوى. انا نقول لك رغم ان اوني شامبيون دافريكا غادي نقول لك انا توقعي الان كل المعطيات زيمبابويين راح يضايقونا، راح ربما لا ترسل الحافله، تعودنا راك ادغال افريقيا. اذا ان شاء الله المنتخب الجزائري كل هذه المعطيات اللي تدور باجواء المباراه ان شاء الله ما تاثرش علينا. حتى التوقيت اللي اختاروا على الساعه الثانيه توقيت مفتعل، حتى التصريحات رئيس الاتحاديه مؤخرا كانت بدايه حرب نفسيه. وزيد ثاني المدرب تاعهم الكرواسي هذايا سي ان بروفوكاتور، نحبوا ولا نكرهوا، صحيت اللي بروفوكاتور يقدر يدير تصريحات ناريه ويسخن الماتش، يسخن المباراه. اذا ما لازمش نضيحوا في الفخ، ونظن حتى الناخب الوطني والاتحاديه يعرفوا هذه الامور. حنا برك باش نوروا الجماهير الكريمه اللي يتبع فينا باللي في كرة القدم ليست إلا المستطيل الأخضر، كان أمور تجرى في الأجواء خفية. إذن لازم دائما نبقى مور الناخب الوطني نساندوه ونساندوا لاعبين تاعنا رغم كانت الظروف. وقادرين في زيمبابوي قادرين يدخلوا الجماهير ويشوفوا الماتش. كوفيد موريتانيا لعبت بالجماهير، لعبوا الكافي من عدد لعبوا بالجماهير. قد تكون عقوبات. سيد محمد زكريني محمد امين لا عنده 5000 ولا 6000 سمحت. لا هي موريتانيا راهي من البلدان اللي عندها زيرو كوفيد، هي من البلدان اللي ما عندهاش حالات كوفيد. لهذا بالك زيمبابوي ما عندهاش حالات كوفيد. لا عندها زيمبابوي بوتسوانا لافريك دو سود هذيك المنطقه كلها. الشيخ سيكو ستاد تاع زيمبابوي شباب ملعب ممتاز، ملعب ممتاز الى تصريح رئيس الاتحاديه خير الدين زتشي المترشح لعضويه اللجنه عضويه اللجنه بالفيفا، قال بان هذا الفوز محمد امين عوديه، عبد النور حميسي، محمد زكريني سيوفر له حظوظ اوفر للحصول على هذا المنصب. تعليقك؟ انا personnellement je vois pas pourquoi il a déclaré la déclaration monsieur le président de la fédération, parce que on est en qualification Coupe d'Afrique, c'est ça. Parler de la FIFA, on reste loin de tout ça. On se concentre sur nous, sur les équipes et après on aura tout le temps peut-être après être qualifié en Coupe d'Afrique et en Coupe du Monde. عندك الدروة peut-être ولا في منبر واحد آخر ماشي في après une conférence de presse تاع ماتش. دي منصب ولا في المكتب التنفيذي طبعا للفيفا. للأمانة عفوا فقط للأمانة لم أستمع طبعا لهذا التصريح، حسب طبعا زميلي وليد مرجوي المشرف طبعا معي على هذا البرنامج. قال آخر تصريح خردزتشي تحدث حول هذه النقطة حتى أكون منصف وموضوعي ومحترف في آن الوقت. نظن باللي أنا ما نجاوبش، نتكلموا على كيفاش أنا نتكلموا على الاستراتيجية اللي لازم تكون باش تكون في المكتب التنفيذي للكاف. ولا هي علاقات، هي تحالفات، سي دي زاليونس، هي مصالح وليست نتيجة مباراة. والدولة تتدخل حتى الخارجية تتدخل وليست نتيجة مباراة. هي ماشي نتيجة مباراة هي اللي تسمح لك باش تدي منصب في المكتب التنفيذي. هي كولاسة، هي لوبيات، هي أمور وحرب مصالح. الآن المنافسين اللي بالنسبة لرئيس الاتحادية منافسين شرسين من أقوى والمصري هاني أبو ريدة ولقجع. أبو ريدة موجود في المكتب وعنده كما يقول خبرة كبيرة، عنده شبكة. إذا ماهوش سهل لكن طموح مقبول. طموح مقبول. نتمنى كل توفيق طبعا ان شاء الله. نتمنى كل توفيق لرئيس الاتحاديه خير الدين زتشي ان شاء الله الحصول طبعا على هذا المنصب بلجنه الفيفا، في ظل انه انفانتينو عنده علاقات جد طيبه معه كرئيس اتحاديه. ربما هذه الورقه ستلعب لصالح ممثل الجزائر، ربما الدبلوماسيه الجزائريه ستلعب دورها كما ينبغي، ربما في علاقات اخرى ستعيد الى الجزائر او تعيد الجزائر اقول للواجهه، لأن انتخاب زتشي هو انتخاب الجزائر، هو
وعودة الجزائر كبلد للواجهة في هيئة عالمية هي هيئة الفيفا. محمد سكري ليس كذلك؟ بطبيعة لا، الفيفا فيها الكولسة، فيها علاقات دولية، فيها عدة أمور. ما تنساش لقجع مرشح وكل المؤتمرات تندار في المغرب. شوف الدورة الكروية تاع نهائيات كأس إفريقيا، الشامبيونز ليغ والكوب لاكاف في المغرب، النهائي تاع لاكاف وقع في المغرب، المؤتمرات في يعني أنا أقول لك رئيس اتحادية لو ما كانش عنده ضمانات ما كانش يزج بنفسه حول فيها المنصب. الطموح يعني هو طموح وعنده أيضا ضمانات، فالرجل لا يتلاعب يعني بهذا الطموح حق مشروع. شوف هي ستينار ما دوب طرونشون. دوك خلينا نعطي برك معليش تفضل انك عاده كون تترشح مع واحد، خاصه هما بلدان شقيقه مصر والمغرب، اوكي عاده حنا نديروا دي زاليونس ما بيناتنا الجيران. أكيد. اوكي انا نفضل قبل ما يترشحوا يديروا اون اليونس. علاش؟ نتايا تحافظ على مصالح المغرب كما انك تحافظ على مصالح الجزائر وعلى مصالح مصر. نظن الاليونس احسن خير من راهم متفرقين والناس تستغل هذا التفرق. انا بالنسبه لي استراتيجيا نظن زوتشي او ابو هاني هريده او لقجع لازم يساندوا بعضهم، لان الاخوه عرب واخوه اشقاء. واحد منا راح يكون في المكتب التنفيذي، وكي يكون في المكتب التنفيذي يدافع على الكره العربيه والكره الافريقيه، ما يدافعش على بلده فقط. لكن ما لحقناش المستوى هذا بقات ما زالتنا حرب صراعات فرديه. بصح نتمنى انا الميساج اللي حبيت الرساله، نتمنى ان رئيس الاتحاديه السابق الحاج محمد راوراوا كجزائري وعنده علاقات، لما لا نستنجد به؟ لماذا ما يساعدش؟ لا عبد النور حميسي حتى نكون منصفين، لو يتم الاستنجاد به طبعا كرجل لا يرفض ان يساعد الجزائر، يمكن يساعد حتى نعطي حق محمد راوراوا انه لو يتم استدعائه ولو يتم الاستنجاد به فالرجل ايضا له علاقات جد وطيده مع هيئات عالميه. نشهد ذلك بأم عيني في مصر، الرجل يملك علاقات وطيده مع كل هيئات الكاف، فما بالك ايضا بهيئات الفيفا وحتى جلوسي معه في حد المرات حتى تجي مراسلات رسائل نصيه حتى من الخليفي رئيس نادي باريس سان جيرمان وعديد الشخصيات العالميه. فنتمنى التصالح من اجل الجزائر. الناس دعوا الخلافات هذا جانبا. اليوم الناس استثمرت في خلافات زتشي مع الحاج محمد راوراوا اللي يبقى ايضا وعلامه في منظومه كره القدم الجزائريه. الناس حتى نعطوا لكل ذي حق حقه، كل عنده مساوئه وعنده ايجابياته، لكن ما لازمش نقزموا ونمحوا تاريخ الرجال يا ناس. هذا الشيء للاسف موجود في بلادنا، ثقافه النسيان. واد مرجاوي من فضلك كم بقي للوقت؟ دقيقه 4 دقائق اريد ان اخصصها لرجل هو طريح الفراش، هو رئيس ايضا اسطوري تاريخي لنادي شبيبة القبائل. الأمر يتعلق بمحمد شريف حناشي. محمد أمين عودية، تحدثت عن الرجل، نتمنى له الشفاء. للأسف ما خليتكش تكمل ما قلته على محمد شريف حناشي الذي يبقى شخصية رياضية بامتياز كبير. نتمنى من الله عز وجل الشفاء له ولكل مرضى المسلمين. أتمنى الشفاء العاجل إن شاء الله لرئيس شبيبة القبائل السابق محمد شريف حناشي، ويرجع إن شاء الله لولاده ولعائلته سالم غانم. J'ai eu l'occasion de travailler avec lui une année et demie seulement quand j'étais joueur en 2009, fin 2010 à la JSK avant de partir en Égypte au Zamalek. C'est un président qui aime le club diallo. Il était investi à 1000% avec le club. Il était joueur avant, entraîneur et il a fini président. Il a gagné plusieurs titres, il a ramené plusieurs coupes d'Afrique à son équipe. هاد الأمور شهلو رمز من رموز لاكابيلي ورمز من رموز الجزائر، لأن شبيبة القبائل فريق كبير جدا. قلت شويه هكا، قلت باللي الجزائري عنده ثقافه النسيان. لو فوتبول لوي ميم ايت انغرا خويا كمال. لو فوتبول لوي ميم ايت انغرا، ماشي غير الانسان يقدر ينسى ولا يا لو شونجمون دي جينيراسيون. في الفوتبول تعودنا باللي الناس تقدر تنسى بليله وضحاها، خاصه الرجال اللي مدوا واللي جابوا دي كوب ان غران كلوب كوم شبيبه القبائل. نتمنى له الشفاء. قلت لي كلمه مؤثره اخرى، قلت لي الرئيس الوحيد اللي ما نسلو حتى سنتيم يعني دوره ما نسالو في شبيبة القبائل. بورتون رحت للجي اس كان نشوف سينيت عام انايا العام الاول، نهار لعبنا كوب دافريك ومع اهلي والاسماعيلي من سينيت عام لا رونوفلي مون كونترا، عطالي 6 موا كاش. وكي جيت رايح كونفوكاني يا اخي انا رحت شريتني الزمالك جو بونس على ليبوك $300,000 واقيل ولا داتها لا جي اس كا. عيط لي في التليفون قال لي اروح تجي تدي دراهمك اللي راك تسالهم، ما خلاش فراك نسالو في شبيبة طبعا القبائل. هذا ما تعلق بهذه الشخصيه. محمد زكريني، انت ايضا حضرت مباراه شبيبة القبائل
في عهدة هذا الرجل خليني نقول لك الأسطوري التاريخي بخرجاته اللي كانت غريبة، ولكن كانت تعبر عن حب الرجل لمنطقة هي منطقة القبائل العزيزة لكل الجزائريين، ولنادي ليس بكل نوادي ونادي شبيبة القبائل يا ناس. نعم، انا عشت معاه بالك واحد 15 سنه هكذاك في التحكيم، وعندي عده حكايات معاه يعني بكل صراحه. شخصيه كبيره في كره القدم الجزائريه، ليست في شبيبه القبائل فقط ولكن في الجزائر باكملها. كاين رؤساء فرق عظماء مهما حتى يتوفى ويروحوا وكذا يبقاو عظماء، والدليل على ذلك عندنا عده رؤساء فرق. محشرف حناشي رجل يحب الفريق تاعو، يحب الفريق تاعو بزاف بزاف. وانا نظن الله اعلم يعني الصحه رب العالمين، الصحه مرض بالك على جرجياسكا، بالك المرض هذا اللي بالك على جرجياسكا يعني بكل صراحه. رجل عظيم. وحاجه واحده اخرى ماشي رونكيني، شهاده لله ماشي رونكيني، يقلب عليك الدنيا في التيران كذا، بليطار تلاقى به ولا حاجه يا سكريني شفت واش درت لنا ذيك النهار صح يعني الحقيقه يشرب معك قهوه يحكي معك كذا، ماشي كامل حقدي ولا حاجه يعني. انا من كل قلبي نتمنى الشفاء العاجل، الشفاء العاجل عن قريب ان شاء الله. عبد النور حميسي، لابد ان تتحدث عن الشخصيه، فماذا يمكن ان تقول للرجل طالع الفراش منه كل شفاء يعني؟ شوف، ما خدمش الا الحركه الرياضيه، حتى الحركه الوطنيه. شوف كان كلامه مسموع حتى من السلطات العليا. نظن انا ربما نقول لك سي لو دوزيام معطوب دو لا كابيلي شريف حناشي. اوكي، كان واحد في لا بوليتيك هذا كان في الرياضه. شوف حناشي سمعته تصريح، انا ما نعرفوش شخصيا، تكلمت معه خطره ولا اثنين، لكن من ديكلاراسيون وين قال لهم لا كابيلي سي لالجيري، قال لهم لاجياسكا سي لالجيري، حنا من دو كوب دافريك سي بور لالجيري. دونك سي ان راسsembleur يجمع une région, il parle d'une région, mais toujours c'est l'Algérie qui est l'île-fort. Jamais il a dépassé ses limites. يحب بلاده. ولا دانيير فوا في لا كوب دافريك كنت ديك شخصيا قال لي سنتوج بكاس افريقيا. يعطيك الصحه. شوف هذيك واحد بلاسيرونس ديكلاراسيون الناس جا حضر مع الصحفي مع باش شكون قال له كوب دافريك حنا ندوه في الايروبور واقيلا كيفاش هذا حبوه يخرجوه من لا بتيت فورت جيد في الموفمون سبورتيف. سي غراف سي غراف. وانا نظن نتمنى ان وزير الشباب والرياضه ولا يسمع فينا السيد مازالوا في الحياه، نظن سي لو مومون سي دو تكرموا دركا في حياته. جيد. اوكي، نتمنى انا شايف حناسي يكرم في حياته. شكرا لك يا عبد النور. اعطيني اهداء برك. محمد امين عوديه فيته باختصار لانه فيه ضغط كبيره، لا بريسيون في لاريجيا. الى عائله محمد راشد اخنا من السعوديه، اشقاء يتابعوا الحصه احكي بالون من المدينه المنوره. اكبر ان شاء الله نزوروا زياره المدينه، راهم معك في مكان مقدس. بارك الله فيك. نسلموا عليهم اهلنا بالسعوديه. تحيه لكل اهلنا واشقائنا في السعوديه. محمد امين، كنت سعيدا بتواجدك معنا، وانا ايضا. مشروع محل النجاح ان شاء الله باذن الله. موجود معي بعد الالتزام. ذكرني تعزينا العمار عمور في وفاه شقيقه، الله يرحمه، نعزيه ان شاء الله، والله يرحمه والله يجعله من اهل الجنه. تعزينا لعمار عمور نجم كره القدم الجزائريه في وفاه اخيه، الله يرحمه برحمه الله. وايضا الشفاء العاجل لزميلنا وليد حمدادو، ايضا مدير الاخبار، وليد رئيسي الزميل الصحفي النشيط ايضا وليد رئيسي بقسم الرياضي. طبعا نتمنى لهم الشفاء بكوفيد كورونا. شكون ذكرني بالاسم اللي قلت عليه؟ المصور أسامة مامي، أيضا نتمنى له الشفاء. لكل الزميلات والزملاء في قناة البلاد وكل الجزائريين نتمنى لهم كل الشفاء. شكرا للمخرج، شكرا للمصورين، شكرا للتقنيين، شكرا لوليد مرجاوي المشرف، شكرا للضيوف. غدا موعد جديد على 9 ليلا مع برنامج احكي بالون، سنفصل فيه طبعا حول المنتخب الوطني، ولكن سنتحدث عن موضوع متعلق بالقسم الثاني، ما سر صمت المكتب الفيدرالي ورئيس رابطة الهواة القسم الثاني علي مالك الذي نتصل به، ولكن الرجل لا يرد على المكالمات. أندية حائرة تائهة، لا موعد انطلاق التربصات ولا التحضيرات ولا بداية المباريات، عكس الرديف اللي يبدأوا في التحضيرات ويلعبون مباريات ودية. القسم الثاني وكأنه غير معني بلعبة اسمها كرة القدم. ليلة سعيدة، في أمان الله.